يدنا وشوية يطير، على بالك وراهم مقابلنا، impossible يقعد لتم. واش حلات له تماك؟ واش هو ياكل؟ واش هو ياكل؟ ونروح ندير الزواوش تاعي. ياكل في الرمل، في التراب. ها؟ ياكل في التراب. شنو حن oh là là، ما تقدرش تشوفي la mâle et la femelle. ها واحد تحته تاني، هام زوج، هام زوج، زاد بيا عنا. بلاقل بلاقل حميد، بلاقل حميد، هام زوج، زوج تماك. راك تشوف ال deuxième. واش راهم ياكلوا؟ مقنين، هاو تحته زوج. نعم صح. واشنو هاك عمى زوج، ما شفناش هذاك كاع. mâle femelle. بالك mâle femelle راهم يبنيو في العش ياكلوا. واش هو ياكل تماك؟ هاليك راه ينقز normal. ايوا راني نفيلمي في الحيط انا. نهار زوج. هذا اللي ما يخافش، هذا اللي هنايا بان لي ربي، بان لي mâle. انا كنت نجيب لهم زريعه نرمي لهم في الارض في الاخر. شوف يا مستر موت، هادو عندهم العشوش. ها وين معشين؟ ها هنا، هنا very quiet، هنا هنا calme، ما كاين العشوش. والفوا العبادة والله ما على بالهم كاع، والله ما على بالهم. مانيش حايب نطيروه باش يشوف شو ياكل تماك، مانيش حايب نطيروهم، خليهم ياكلوا. وكاين زوج برك، كاين زوج. شو والله ما على بالو بينا كاع. شوف شوف سبحان الله. هاي تشوفوا شو كان ياكل. قلت لك عايشين هنا، هام ليك مرة. واش كان ياكل يا اخي؟ هذا هنا كان ياكل، هنا واش كانوا ياكلوا؟ c'est bizarre، ما تقدرش تعرف اش كان ياكل كاع.